هل يمكن الإصابة بفيروس كورونا للمرة الثانية؟ لهلأ لا، أنا الدكتورة سارة آشيتي وأنتم عم تحضروا كوفيد نيوز بالعربي. تم توثيق حالتين للإصابة مرة ثانية بفيروس كورونا. أول وحدة كانت بهونغ كونغ، وهي كان لشخص انصاب أول مرة ورجع انصاب بالمرة الثانية بفارق 142 يوم، مع اختلاف بشدة الإصابة بكلا الحالتين. أما الحالة الثانية فكانت لشخص انصاب مرة ثانية بعد الإصابة الأولى بفارق 48 يوم، وكانت الإصابة الثانية أشد من الأولى. بدراسة صفات وميزات الفيروس بكلا الإصابتين كان مختلف بشكل تام، مما بيأكد أنه الإصابة الثانية هي إصابة جديدة وما لها استمرار لا الإصابة الأولى، ولطرح الفيروس بمفرزات المريض لوقت طويل مثل ما شفنا عند أغلب المرضى. طبعا الصحة العالمية أكدت أنه حالتين ما بيكفي لحتى نقول أنه في إصابة بعد المناعة، مقارنة بكتير عالم مرضوا وشفيوا وما تعاودت إصابتهم بالفيروس. أهم الأمور اللي بدنا ننوه إلى، أول شيء إنه هاي الحالات نادرة وما بالضرورة تكون قاعدة. تاني شغلة هي المناعة المكتسبة. المناعة المكتسبة هي أجسام موجودة بالدم بتهاجم العامل الممرض عند دخوله للجسم، وبتكون ضده ما يسمى خلايا الذاكرة. فهي بترتفع الاستجابة المناعية بأول أسبوعين من الإصابة، لا تنخفض بالتدريج ل 60 أو 90 يوم. هاي الأجسام المناعية بتضل بجسم الإنسان هاجعة لترجع تتفاعل بالإصابة الثانية من الإصابات الفيروسية أو الإنتانية، فأما أنها تحمي الجسم بشكل تام من الإصابة، أو أنها تعمل الإصابة الثانية هي أخف على الأقل من الإصابة الأولى. ومثل ما قلنا هذا بيصير عند غالبية العالم. أما بالنسبة للأشخاص يلي بتكون عندهم الإصابة الثانية أشد من الأولى، فهيدول حالة نادرة وما لها قاعدة وما لها أساس، لأنه ممكن يكون عندهم مشكلة بتكوين المناعة المكتسبة. السؤال الأهم، المناعة المكتسبة قديش مدتها بعد إصابتنا بفيروس كورونا؟ حسب الدراسات اللي أجريت على أنواع مختلفة من فيروس كورونا مثل الميرس والسارس، كانت مدة المناعة بالجسم هي سنة أو سنتين على الأقل. أما بالنسبة لباقي أنواع فيروسات كورونا فبدها دراسة طويلة ووقت أكثر، لأنه مشوارنا مع كوفيد 19 ما صار له غير 9 شهور. لوقت نلاقي الجواب على هاي الأسئلة استنونا وكونوا بخير.